Aujourd'hui, on va voir lexique de termes pédagogiques. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم سنتعرف على معجم المصطلحات البيداغوجية مترجمة للغة الفرنسية. إذا قبل الفيديو أتمنى منكم أن تشجعوا القناة باشتراككم ووضع لايك على الفيديو ومشاركته لتعم الفائدة على الجميع. ولا تنسوا تفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. المصلاة العاكس ريترو بروجيكتور. السبورة الورقية تابلو دو بابي. قاعدية المعرفة أو ما وراء المعرفة لا ميتا كوغنيسيون. الشفافات transparent. الصورة الشفافة la diapositive. دعامات التنشيط les supports d'animation. مادة دراسية une discipline. نظرية تطبيقية une théorie pratique. الكفاءة la compétence. الهدر déperdition. إذا نقصد هنا الهدر المدرسي déperdition. النقل البيداغوجي didactique ou bien transposition didactique. التفريقي أو المتتابع différenciation successive ou alternative. إذا لدينا النقل البيداغوجي transposition pédagogique ولدينا النقل الديداكتيكي transposition didactique. إذا لدينا التفريقي المتتابع différenciation successive ou bien alternative. إذا هنا مفاهيم بيداغوجية pédagogie التعاقد pédagogie du contrat. المتزامن simultané التفريق différenciation. تحليل analyse. تحليل الحاجات analyse des besoins. تحليل المضمون analyse de contenu. تحليل الخطاب analyse de discours. تحليل التعليم analyse de l'enseignement. تحليل النظم أو تحليل الأنساق analyse des systèmes. تحليل خارجي analyse externe. تحليل وظيفي analyse fonctionnelle. تحليل استراتيجي analyse stratégique. ثم لدينا تحليل بنائي analyse structurale. انقطاع مدرسي abandon scolaire. التغيب المدرسي absentéisme scolaire. تجريد abstraction. تقبل أو مقبولية acceptabilité. تأقلم acclimatation. ملائمة accommodation. تثقف أو تثقيف acculturation.
مكتسب acquis. اكتساب المعارف acquisition des connaissances. didactique إذا هو علم يتخصص في التدريس didactique. فاعل actant فعل التعلم acte d'apprentissage. فعل didactique acte didactique. تفعيل activation نشاط activité. نشاط لغوي activité de langue. تكييف adaptation. La didactique à didactique. إدارة مدرسية administration scolaire ou bien الإدارة هي l'administration. مراهقة adolescence. شأن محلي affaire locale. وجداني affective عفوا affectif. وجدانية affectivité. عمر عقلي âge mental. إذا هنا يتعلق بالمتعلم لدينا ما يسمى بالعمر العقلي âge mental ولدينا العمر الزمني âge réel. مساعد pédagogie agent pédagogique. عدوانية agressivité. تناوب alternance. تكوين بالتناوب formation en alternance. تناقض وجداني ambivalence. فقدان الذاكرة amnésie. مماثلة أو متناظرة analogie. أمية analphabétisme. استعداد aptitude. برهنة أو محاججة argumentation. استيعاب assimilation. ربطية associationnisme. ورشة atelier. توقعات des attentes. انتباه attention. موقف أو اتجاه attitude. سمعي نطقي audio oral. سمعي بصري audio visuel. audit افتحاص audit أيضا باللغة العربية. انطوائي أو مرض التوحدي autiste. تقويم الذاتي auto évaluation. تكوين ذاتي auto formation. إذا ذاتي هي auto بينما التقويم هو évaluation والتكوين هو formation. تسيير ذاتي auto gestion. استقلالية autonomie. أكسيولوجيا مبحث القيم أكسيولوجي. أكسيوماتيك هو مبحث الأوليات أكسيوماتيك. الاكتساب acquisition. استراتيجيات التعلم stratégie d'apprentissage. إذا التعلم هو l'apprentissage. تخطيط الدرس planification de la leçon. الميثاق الوطني للتربية والتكوين la charte nationale d'éducation et de formation. إذا التربية هي l'éducation التكوين هو formation. الميثاق الوطني هو la charte nationale. بناء المفاهيم la conceptualisation أو المفهمة. éducation permanente هي التربية المستديمة. التربية مدى الحياة éducation tout au long de la vie
أو خارج المدرسة extra scolaire. إذن خارج المدرسة extra scolaire tout au long de la vie هي مدى الحياة. التربية المحافظة éducation conservatrice. socialisation هي التنشئة الاجتماعية. البنية الذاتية للمعرفة l'autoconstruction du savoir. إذن l'auto هي الذاتية، construction هي البنية، du savoir هو المعرفة. الكفايات الدنيا هي الكومبيتنس، نقصد بها الكفايات، والدنيا هي مينيمال، أي نقول أقل ما يمكن هو مينيمال. تقويم قبلي أو تشخيصي دياغنوستيك. إذا هذا الدياغنوستيك يقوم به الأساتذة في بداية السنة المدرسية كي يعرفوا مستوى التلاميذ. تكوين مرحلي فورماتيف. تقويم تكويني مرحلي قلنا هو فورماتيف. تقويم إجمالي سوماتيف. التقويم من أجل الضبط évaluation de régulation. التأخر الدراسي retard scolaire. المنهاج programme. المقرر الدراسي programme scolaire. التربية على الاختيار éducation sur le choix. تنمية الكفايات développement des compétences. التمثلات les représentations. الهدف التعلمي objectif d'apprentissage. إذن هذا يكتب في مذكرة الأستاذ من الجدادة لافيش. النظرية السلوكية behaviorisme. ستيمولو هو المثير. التعليم المبرمج la transposition informatique. الفعالية efficacité. المعالجة تأتي بعد التقويم، نقصد بها remédiation. soutien الدعم. التعليم بالتناوب enseignement par alternance. البيداغوجية السلبية pédagogie négative. التصحر المعرفي désertification cognitive. الصراع السوسيو المعرفي conflit هو الصراع سوسيو كوغنيتيف. الجستالتية هي نظرية من نظريات التعلم. جستالتيزم. النظرية المعرفية تيوري كوغنيتيفيزم. النظرية النضجانية تيوري ماتوراسيونيست. إذا ماتور نقصد به النضج. إذا هنا نظريات، أنواع النظريات. هنا لدينا البيداغوجيا الفارقية، نوع من أنواع البيداغوجيات، بيداغوجي ديفيرنسيال. المذكرة اليومية كي جورنال. الجذاذة لافيش. التوزيع السنوي répartition annuelle وتوزيع للدروس. التوزيع المرحلي répartition partielle. لدينا المقاربات approche مقاربة. أنواع المقاربات: مقاربة تواصلية approche communicative. مقاربة منهاجية لدينا approche curriculaire. مقاربة cybernétique approche cybernétique. مقاربة كلية approche globale. لدينا مقاربة متداخلة approche interdisciplinaire. مقاربة مفاهيمية، إذا مقاربة متداخلة المواد approche interdisciplinaire. المواد قلنا هي la discipline. inter هي تداخل. مقاربة مفاهيمية approche notionnelle.
لدينا مقاربة pédagogique approche pédagogique. مقاربة منظومية أو نسقية approche systémique ومقاربة نصية approche textuelle. المتعلم apprenant متعلم نشيط apprenant actif. التعلم apprendre à apprendre. التعلم بالمحاولة والخطأ apprentissage par essai et erreur. التعلم بالممارسة apprentissage par la pratique. تعلم اجتماعي apprentissage social. تعلم بنيوي apprentissage structural. Alors c'était le cours d'aujourd'hui إذا كان هذا درسنا اليوم concernant les termes pédagogiques et les termes éducatifs تتعلق بالمصطلحات البيداغوجية والتربوية في مجال التعليم. أتمنى أن تكونوا قد استفدتم. J'espère que vous avez appris beaucoup de choses avec nous. إذا ادعمونا باشتراككم على القناة، أي تعليق نحن في خدمتكم. شاركوا الفيديو من فضلكم كي تعم الفائدة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.